فلسطين الساعة 11 بالليل صراحة يعني. واندهشت لما دخلت يعني الرئاسة، يعني كان كلهم يعني يتكلموا باللهجة الجزائرية، يعني كل la sécurité نتاع la présidence، يعني اندهشت قلت انا راني في الجزائر ولا يعني. والشيء اللي اندهشت في رئيس فلسطين هو في 82 لما دخلت قال لي، لما لعبت مع المانيا كانوا في محاصرين في بيروت، قال لي واضطرينا مع رئيس ياسر عرفات اضطرينا يكملوا المباراة ويشوفوها رغم الحصار. صراحة يعني. جميل. الصورة الموالية. هنا. ما تعرفش هذا الشخص يعني. ممكن تساعديني يعني. نعم. رشيد نكاز. نعم. رشيد نكاز. ما تعرفوش؟ هذه كانت آخر صورة. رياضي هذا ولا شو؟ هذا سي رشيد نكاز ناشط سياسي. لا أنا السياسة خاطئني. آخر ركن.